قبل ما يهج كان في عندي يعني كتير مرحات وجلالات كتيرة، كنت حياتهم تحت التخت عندي أنا. كنا دوم نقعد بالصالون جنب الصوبة. هلا ما ضل عنا بيت، عم نروح على الضيعة عند جدي، وكنا وصلنا البيت عم ننام هلا بالسيارات، وكم مرة عم نروح على الخيم عم ننام، والجلالات والمرحات كلهم راحوا.